إذا كنتوا حايرين بالعشاء جربوا كسادية البوتيتا، كل سهلة وبسيطة. عندي بوتيتا مسلوقة هرستها بهذا الشكل، بعدين بطاوة بيه شوية زيت خليت بصل وثوم وحمستهم، ضفت لهم البوتيتا المسلوقة وضفت لهم فلفل أسود، بابريكا، كزبرة وكاري ورشة ملح. حركتهم شوية على النار، بعدين احتاجت خبزة من الصاج خليت عليها شوية كاتشب وطبقة من البوتيتا وجبن موزاريلا وطويتها، حمصتها من الجهتين وخلصت طبختنا. جربوها لأن كل سهلة وطيبة، وألف عافية.